مش كفايه انه حرمك انك تبقي ام وضيع عليكي احلى سنين عمرك؟ قومي يلا البسي احلى فستان عندك وتعالي معايا الفرح. بين لهم انك فرحانه ومبسوطه ولا في دماغك، ما تخليهاش تشمت فيكي. اثبت لها انك سايبه لها بمزاجك. بس الاهم من ده كله بقى ان حقك اللي عنده اوعي تسيبيه. طيب يا حسام استأذن انا بقى، انت عارف مواعيد الدواء والنوم كده يعني. معقول يا بابا؟ معلش يا حبيبي، الف مبروك يا اولاد. الله يبارك فيك يا عمر. مش هتفكر بقى في اللي قلت لك عليه؟ نروح من بعض فين يا حسام؟ ما انا عايز ازورك طبعا. وبعدين خليني على راحتي وانتوا كمان خليكوا على راحتكم. ميرسي يا عمر جدا. ميرسي يا بابا. باي باي يا اولاد. باي باي. انا عايزك تحاولي تقنعيه يجي يقعد معانا بقى. ما تقلقش، سيب لي الموضوع ده، انا هقنعك. لا بقولك ايه، اسلوبي طولك شويه ما تفضحينوش، وبعدين ما تخليهوش تشمت فيكي. اسلوبي طولك انتي امي. الحكايه معلش يا حبيبي. معلش ايه؟ الفرح خلاص قرب يخلص وفيها يفتحوا. معلش انت جبتيها معاكي ليه؟ طب اعمل ايه طيب؟ رحت اطمن عليها شو بتدفع يعني، كنت هعمل ايه؟ طب اقول مبروك لمين؟ العريس ولا العروسة؟ ولا ليا أنا؟ أصل أنت ما تفهميش حاجة ولا تعرفي، ده حبيبي واللي فرحي فرحني. صح يا سوما؟ بتقول لها؟ قال لي أصل سوما ما بيخبيش عني أي حاجة. ميرسي قوي يا غدا إنك جيتي، البوفيه هيفتح كمان شوية، اتفضلي. عمر تعالي معايا غدا. استنى هقول حاجة لأختك بس ما تخافش. بقول لك إيه؟ وانت عملتي ايه في نفسك؟ اصلك وحشتي قوي، انت كنتي زي القمر. ايه اللي جرى؟ اصل انا لقيت نفسي حلوه قوي قوي في عيون سوما، فخفت من العين والحسد، قلت اوحش نفسي شويه. طب هو ذنبه ايه؟ شوف الوحشه دي ليه كده بس؟ اصله شبه يا حبيبتي من حلاوتك، قال لي جرب حاجه مختلفه، حاجه حرشه. مش هيطي، هيرجع. انا عارفه. وماله؟ انتي موجوده استبني. ما هو اللي اعرفه ان السيجاره لما بتتشرب بيتداس عليها بالجزمه القديمه. عمر كفايه كده، تعالى يا غدا معايا. استنى بس اقول حاجه لاختك. في ايه يا عمر؟ سيبها يا عمر تقول اللي هي عايزاه، ما هي ما بتعرفش غير انها تتكلم وخلاص. اوعي تزعلي مني، اصلي صريحه حتى اساليه. ما اتخلقتش يا حبيبتي اللي تزعلني، انا لو مكانك هعمل اكتر. صح، انتي صح. يلا غدا هي صح. يلا عشان تنسي خبت قوي. والله انتي صح. تعالي مبروك. الله يبارك فيك يا حبيبتي.